والسبب ان احنا عايزين نلحق شويه من تحت بتاعت الامتحانات. نعم. ايه؟ صوت مش واضح. مهمة جدا وأساسية في بناء الفكر بتاع المايكرو بروسيسور، وهي الفكرة الرئيسية. احنا اتكلمنا عن المايكرو بروسيسور انه له اركتكتشر يسمح له انه يعمل حاجات، بس ما قلناش يعملها ازاي ومين اللي هيقول له اعمل او ما تعملش. وانتوا عارفين ان اللي هيقول له اعمل ولا ما تعملش ده واحد كاتب له برنامج. يعني تعريف المايكرو بروسيسور هو انتجريتد سيركت بتنفذ برامج، ويبقى سؤالي عليه برنامج. البرنامج ده set of instructions، مجموعة من التعليمات to be executed in sequence. طيب التعليمات دي المايكرو بروسيسور هيشوفها ازاي؟ هتكلمه يعني كده تقول له اعمل ايه دي فينقلها لك يعني، ولا هتعملها ازاي يعني؟ هو ما فهمش ده لسه، يمكن يجي وقت يسمع. انما حاليا هو بتجيله الاوامر على شكل برنامج. ما احنا قلنا لما عملنا الاركتكتشر ده قلنا اد ايه له كوما بي له ينفع انستراكشن، ينفع امر يعني، بس هل احنا هنكتب له اد اي دي دي ايه له كوما، هو هنكتبها فين وهو هيفهمها ازاي؟ وده انجليزي يعني، وهو اد موف اللي موجوده عندنا دي ده اسمبلي الانستراكشن مكتوب بحاجه شبه اللغه الانجليزيه بس ما هياش اكزاكت اللغه الانجليزيه. بعد ما البروسيسور ما فهمش اللغه الانجليزيه، يعني الموف الانجليزي مو في اي، هنا شلنا منها اي وحاجات كده، فهي حاجه تديك شبه تسهل لك كبني ادم انك تفهم ايه اللي انت عايزه، انما في الواقع ما تنفعش مع البروسيسور. امال ايه اللي ينفعه؟ هو كل شغل بيشتغل ببايتس، مفيش حاجه بيفهمها لا بيفهم ايه ولا بي ولا سي ولا اي حاجه، هو كل اللي بيفهمه بايتس. اذا البرنامج بتاعك ده لازم يتحول لبايتس ويتحط في الميموري، اكسترنال ميموري. المايكرو بروسيسور في خط نظر طويله، اللي على الشمال ده المايكرو بروسيسور. في حاجات من الحصه اللي فاتت رسمات لوجيك يونت وايه جروب ومش عارف ايه، احنا ما رسمناهمش القصه دي، كان اللي اتكلمنا عنه. انا تركيز لقيت ايه حل؟ لا مفيش كده. طب اتأثرت بقى المايكرو بروسيسور الاوامر بتاعته لازم ياخدها على شكل معين. طب والميموري دي هيبقى فيها ايه؟ هيبقى فيها برنامج، هيبقى فيها برنامج. طب البرنامج ده ساعات معاه داتا جداول، يعني داتا بتاعت البرنامج اللي هو بيحكي عليها يعني. الداتا دي مش برضه بايتس؟ بايتس. فاذا كل اللي في الميموري دي بايتس، واحنا عايزين نفهم ازاي البرنامج يتحول لبايتس. دلوقتي موف ايه له كوما بيلو ده انستراكشن. طب لو هتستعمل موف بيلو كوما ايه له، هل هم دول الاثنين نفس الانستراكشن ولا مختلفين؟ مختلفين. يعني لو كان الايه له في 5 والثاني في 7، لو نقلت الايه له للبيلو هيبقى 5، لو نقلت البيلو للايه له هيبقى 7 بعد الانستراكشن والنفس. طب ايه المانع ان احنا ندي للانستراكشنز اكواد، نديها ارقام، نقول نو بيلو كوما بيلو ده نقول 27. الانستراكشن زي ما انتوا كده طبعا اهو، بدل ما يقول لي انا اسمي احمد ابراهيم محمود عبد الله او انت نقول 27 زي الرقم بتاعك
في البنش مارك بتاعكم في الشيء، مش كده؟ ايه المانع ان انا اديكم ارقام؟ ما انا مش عارف انجليزي، مايكروسوفت ما بعرفش انجليزي، فانا هديله ارقام. هاخد كل انستراكشن اديله كود، واقول موف ايه له كوما بي له، ده الكود بتاعه 37، انما التاني اللي هو موف بي له كوما ايه له يمكن يبقى الكود بتاعه 57، اي ترتيب. طيب لو انه الكود اللي بتمثل الانستراكشن ده is only one byte، يبقى how many different instructions ممكن يبقى عندك؟ 256. كم؟ 256. 256، يعني من اول واحد هياخد كود نمرته 0 واخر واحد هياخد الكود بتاعته رقم اف، يمكن اف ده يطلع اند ايه له مع بي هاي، يمكن اي حاجه، هو عدد. للاسف عدد الانستراكشنز بتاعت ال 8086 عدد مبالغ فيه جدا. دي فكرة كان في ناس عندهم الفكرة دي، وفي مجموعة لسه متمسكين بالفكرة دي، إن يعملوا انستراكشن سيت كبير بقى ومليان كل الانستراكشنز عشان يسهلوا على كتابة برامج يعني. حاليا في ناس متبنية فكرة تانية إن احنا نعمل ريديوس انستراكشن سيت، ما يزيدش عدد الانستراكشنز عن 100 وحاجات زي كده، دول اسمهم الريسك، ومنهم المجموعة بتاعت البيج والأميجا والحاجات دي. ليها فكرة ودي ليها فكرة ودي ليها مزايا ودي ليها مزايا وعيوب. المايكرو بروسيسور اللي عندنا ده عنده أكتر من 2000 انستراكشن. ليه بقى؟ لأنه موف اي له ده حاجة، موف اي اكس بي اكس حاجة تانية، وموف اي اكس دي اكس حاجة تانية. لما تيجي تاخد بس مجموعة الموف دي هتلاقي 400 500 انستراكشن كلهم، لأن كل التباديل بس موفيين، هو سمع كل التباديل. هتلاقي نفس الحكاية، 8 بت كلهم مع بعض، كل التباديل بتاعت البروسيسورز مع بعض، 16 بت، في سكيرنج، في سوفت في كذا، في شيفت، وفي روتيت، انستراكشنز كتير، خصوصا لو انت سمحت ان كله ينفع مع كله، يعني اي حاجه مع اي حاجه. اذا سمحت ده 8 ولا 16 هيبقى العدد فيرينس كتير، فطلع عدد الانستراكشنز 2000. لما عدد الانستراكشنز 2000 يبقى الاوبريشن كود بتاع الانستراكشنز تبقى 1 بايت. ينفع؟ ما ينفعش. 1 بايت اخرها كام؟ 200، مجموعه 256 مصروف. يبقى الحل ايه بقى؟ نزود شويه عدد البيتس، بس احنا ما بنشتغلش قطاعي هنا. يعني ما تقوليش مثلا انستراكشن يبقى الكود بتاعه بايت ونص. ايه بايت ونص؟ معناها وحده الشغل بتاعتنا ايه؟ بايت الشغل بتاعتنا بايت، يبقى ايه النكست؟ يبقى الانستراكشنز هيبقى الكود بتاعتهم 2 بايتس. يعملوا لغايه كام 2 بايتس دول؟ عدد الانستراكشنز مختلفه. خلي بالك ان عدد الانستراكشنز مختلفه حاجه، وطول البرنامج حاجه ثانيه. البرنامج ممكن يبقى مليون انستراكشن. جاب منين مليون انستراكشن اذا كان كل الانستراكشنز اللي عندنا 64,000؟ هي البرامج دي الانستراكشنز ما بتتعادش فيها. لما بتكتب ايه مع بطرة مش عارف ايه، ما كنت بتعملها سيرفر لاين، يعني تكرار الانستراكشنز هو اللي بيديك برنامج طويل او برنامج قصير، انما عدد الانستراكشنز مختلفه 2000 من 64,000. فهم عملوا فكره يعني تنفع معاكم نقولها، انه قالوا طب ما ناخد شويه من الانستراكشنز نخليهم 1 بايت، وشويه تانيين نخليهم 2 بايتس. يعني مثلا لو انت قلت انه ارقام الطلبه انتوا ارقامكم يكفيكوا 2 ديجيتس، يعني من 0 او من 1 لغايه 100، من 1 لغايه 99. لو قلت ان كنتوا الارقام بتاعتكم ارقامكم من 1 ل 99، ممكن الطلبه مهمين قوي نرقمهم 1 2 3 4 5 6 7 مثلا،
بس يبقى في 7 مميزين، وابتداء من 8 هيبقى عندنا بقى ايه 80 81 وكذا. عارفين العربيات اللي هو واحد تبقى نمرة العربية ألف واحد، اللوحة بتاعتها كده في الحروف ألف والأرقام تاخد واحد. عارفين بتتباع بكام اللوحة دي؟ بتبقى غالية. روحوا دبي لو سألت تعرفوا بتتباع بكام. سموها أرقام مميزة، أي كلام يعني الناس فاضية معاه. فهي كل اللي فيها إنه مجموعة من الانستراكشنز نعتقد إنهم مهمين وناس كتير بتستخدمهم، هنخليهم 1 بايت. طب دلوقتي لو أنا عندي انستراكشن رقم 5، أعرف منين إن الانستراكشن ده 5 ولا 57؟ ما هو جايز يبقى 57، يعني أنا لو مسكت في إيدي 5 أعرف إن لسه لو في رقم تاني ولا مفيش. هنقول لو الأرقام من 1 ل7 دول 1 ديشن، ما تفتش بقى. إنما ابتداء من 8 هو ده اللي إحنا هنفتح فيهم، يبقى 80 8 صفر 80 81. فهناخد كام كود نعمل لهم اكسبانشن بسكند بايت، وبالتالي في ال1 بايت لو أنت خدت شوية منهم 1 بايت ما تاخدش 256 كلهم 1 بايت، خد لك منهم 200 مثلا 200 انستراكشن 1 بايت، والمجموعة بقى دول تسيبهم يكملوا مع بايت تاني بحيث إن المجموع يبقى هو 2000 اللي أنت عايزه. ده كلها حيلة على أنه بعض الانستراكشنز المميزة كثيرة الاستخدام تبقى يحافظ على أنه الكود بتاعها 1 بايت. الكود 1 بايت ده اسمها الماشين كود. يعني البرامج في الآخر لازم تتحول لماشين كود، والماشين كود is only bytes. تتحط فين البرنامج البايتس دي بتاع البرنامج ده؟ تتحط في الميموري، والمايكرو بروسيسور عليه ينفذ البرنامج. يعني مثلا ده برنامج اللي مكتوب على اليمين ده موف يلو كوما صفر، موف دي اكس كذا، اوت بوش موف مش عارف ايه، ده كده هو ده الاسمبلي. ده عشانك انت تفهمه، يعني بني ادمين هيفهموا. انما كل الانستراكشن دول له كود، كل انستراكشن دول لازم يتحول. يعني لو انت هتكتب بالطريقه دي لازم تروح للبرنامج ياخد الكلام ده يحوله لماشين كود. مو يقولوا كوما صفر، الماشين كود بتاعها دي صفر صفر واحد 2 بايت. مو دي اكس 0 كذا، الكود بتاعتها دي ايه 7 8 0 3 او دي اكس كوما يقولوا الكود بتاعتها اي. شايف الاكواد دي؟ هي دي الماشين كود، وهو ده البرنامج اللي هيفهمه المايكرو بروسيسور. المايكرو بروسيسور لا شايف الانجليزي بتاعك ولا شايف موف ولا شايف اد ولا شايف اي حاجه من كل اللي شايفه ايه؟ البايتس دي. السؤال انتوا بتكتبوا بالسي والبي والمش عارف ايه وبايثون وحاجات كتيره كده. الطبقات دي فوق بعضها. يعني اول طبقه تحت هي الماشين كود بايتس، فوقيها يمكن الاسمبلي، ترجمه الماشين كود دي بالاسمبلي، فوقيها يمكن السي بلس بلس، فوقيها يمكن الفيجوال بيسك ولا اي حاجه من انواع السي شارب ولا فاللايرز دي كل واحده بتترجم، يترجم على طول على ماشين كود، يترجم للسي بلس بلس بتحوله لماشين كود، يتحولها لاسمبلي واسمبلي بتحوله لماشين كود. انما في الاخر المايكرو بروسيسور له علاقه بحكايه السي بلس والسي شارب والحاجات بتاعتها دي. اكتب زي ما انت عايز تديله اوامر صوتيه لاي حاجه، بس لازم حد يحول الاوامر الصوتيه دي الى ماشين كود، لانه ما بيفهمش اللي هي الحاجه الوحيده اللي هو بيفهمها تحطه. بس احنا برضه عايزين نفهم دلوقتي هو هينفذ الماشين كود البايث دي هينفذها ازاي. بس الاول نتفق على البرنامج الان هو البرنامج شويه بايث هتحط في الميموري. البرنامج ده لما يتحط في الميموري دي ترجمتها 2 بايت، ودي ترجمتها 3 بايت، ودي ترجمتها 1 بايت. فانت عندك معضله. ايه المعضله؟ انه الانستراكشنز ما هم
لهمش ايكوال تو. البيج والاميجا حاجات الريسك دي الانستراكشنز بتاعتهم كلها قد بعض 14 بت مثلا كلهم قد بعض اسهل. وهي فكره الريسك كانت انه نسهل علشان الهاردوير يبقى اسرع. فكره اعتقد دكتور ريبي وهاتو لو كان عندنا وقت يمكن نرجع معاه. دلوقتي عندنا مشكله ان الطريقه اللي عملوها بتوع الاي 6 دول انه الانستراكشنز دول have equal width. يعني انستراكشن في بعضهم 1 بايت، في بعضهم 2، في بعضهم 3، في بعضهم لغايه 6. ممكن يبقى في انستراكشن 6 بايت. الانستراكشن 6 بايت منهم 2 هم الاوبريشن كود. يعني الاوبريشن كود اللي هي الكود بتاعت الانستراكشن. احنا قلنا من شويه ان احنا عندنا فين يكفينا 2 بايتس. يبقى دايما 2 بايتس منين يبقى الانستراكشن 6 بايت اذا كان الكود بتاع الانستراكشن ماكسيموم 2 بايتس. ازاي بقى؟ اما تقول له في الانستراكشن ده موف للكيلو 0 1 الكود له immediate value. الكود بتاعتها بيسل بس 1 ده اوبريشن كود 1 بايت. امال ايه ده؟ انتوا لازم تعرفوا دلوقتي ان الانستراكشنز بيبقى فيها داتا جواها. يعني تقول مثلا اعمل لوب لغايه 5، رقم 5 ده ايه؟ ما هو immediate value هتبقى موجوده جوه البرنامج مش بره البرنامج. فانت هنا موف للايلو قيمه immediate. الموف للايلو قيمه immediate الكود بتاعه بيسمى 1 بايت. امال انت محتاج البايت الثانيه ليه؟ يعني بتقول لي احط في الايلو قيمه immediate. هقول لك هي فين القيمه الايميديت دي؟ احط كام يعني؟ تقول لي حط 7. اجيبها منين ال7؟ مكتوبه بره في الميموري ايه ولا لازم تكون كالكوليتد؟ تقول له حط فيه 7 لازم تديني ال7. الايميديت داتا دي اسمها ملحقات الانستراكشن. الانستراكشن معناه ما يتماشي الا بالملحقات. اما تقول لي مثلا هات من الميموري بايت، طب الميموري دي فيها 64,000 بايت. مش السؤال الطبيعي هجيب لك اي واحده فيهم؟ مش لازم تقول لي هي رقمها كام؟ رقمها بايتس ولا مش بايتس؟ ما البايتس برضه الارقام بتتحط بايتس. اذا في داتا ملحقات توابع للانستراكشن اوبريشن. يبقى الانستراكشن اللي بتقوله 6 بايتس ده منهم 2 اوبريشن كود و4 داتا تانية. يعني مثلا تقول له اجمع مع الميموري لوكيشن العنوان 1753 القيمه 3780. ده امر. يعني في لوكيشن عنوان 3750 ولا مش عارف كام رقم برضه واجمع معاها رقم تاني. من ملحقات الانستراكشن ده عنوان اللوكيشن اللي انت عايز تجمع عليه، ومن ملحقات الانستراكشن ده اعمل فيه ايه من اللوكيشن ده. فجزء من الداتا وجزء من العنوان، بس في الاخر وفي الاول وفي الاخر كلهم بايتس. كلهم بايتس سواء عنوان سواء ده شكل البرنامج. وديت هي بايتس. شوفوا اللي موجود في الميموري هو ده. ايه بقى؟ احنا بنقول الميموري ليها حاجه اسمها الميموري اورجانيزيشن. يعني الميموري دي فيها كميه بايتس. زمان كان المليون بايت في الميموري كان رقم كبير زمان. دلوقتي انتوا بتشتغلوا بالجيجا بايت. يعني اقل حاجه الموبايلات اللي معاها الرام بتاعتهم دلوقتي مع اختلافات الميموريز دي عن بعضها
اشتغلوا جيجا. ناخد حتى الميموري اللي عندنا دي فيها فيها 64 كي 64,000. خلي بالكم ال1000 بتاعنا 1000 مزور مش 1000 حقيقي، هو 1024. فالميموري دي 64 كي، يعني 64,000 لوكيشن. كل لوكيشن از 1 بايت. يبقى الويدث بتاع الميموري دي، الداتا في الميموري دي، الويدث بتاع اللوكيشن الواحد كام بت؟ 8. ممكن تلاقي ميموري ثانيه الاورجنايزيشن بتاعها اللوكيشن الواحد 16 بت، يبقى بتطلع داتا 16 وبتاخد داتا 16 وهكذا. احنا الداتا اللي هنشتغل عليها في المايكرو بروسيسور ده اورجنايزد على شكل بايتس. طب نكمل بس نكمل البايتس. لما نقول 64,000 لوكيشن، كل لوكيشن فيه 8 بيتس. اسف كل لوكيشن فيه 8 بيتس. انت ممكن تتخيل الميموري دي ايه بقى؟ ممكن تتخيل ان اللوكيشن الواحد زي الريجسترز اللي احنا اتكلمنا عليها، مش احنا كنا بنقول الريجستر ايه ده؟ فيه 8 بيت فلوكس، وبالتالي ممكن يخزن 8 بيتس وتكتب فيه 8 بيتس او تطلع منه 8 بيتس. يعني الميموري لوكيشن فانكشنالي ما هواش مختلف عن الريجستر او 8 بيت فلوكس. فلو قلت كده ده طبعا مبالغ في الحوار دي هو وحش. لو قلت كده يبقى 64,000 الميموري اللي هي 64 كي فيها كام دي فليب فلوب؟ مش هي 64,000؟ طب حد يكتب لنا 64 في 1024 يطلع عدد اللوكيشنز. هو مش هيطلع 64 كي، ده كده مظبط شويه، صار تسمى 65,500 ولا حاجه كده. ال 65,000 مش كام؟ 65,000 كام؟ 6.5 في 10 أس 4 بايت، اللي هو 64 في 1024. 65,000 في 10 أس 5. 65,500 ولا حاجه. هو الرقم ده 6.5 في 10 أس 4. 65,536 65,536 لوكيشن. الميموري لوكيشن، كل لوكيشن فيه ايه؟ في بايت اللي هي 8 بيتس، اللي هي 8 فليب فلوبس. والفليب فلوب احنا قلنا فيه كام ترانزستور؟ 32 و4 36. نضرب لنا الرقم ده في 36 عشان نعد ايه بقى؟ عشان نعد الميموري دي فيها كام ترانزستور؟ تمام. طلع كام؟ 236 في 10 أس 6. 2.3 مليون. يعني الميموري دي فيها حسب الكلام ده فيها 2 مليون. وميموري حقيره على فكره. ليه حقيره؟ لانه انتوا عم بتسمعوا حد بيتكلم عن الميموري بتاع الموبايل بالكيلو بايتس بقى. تسمعوا عنها ليه؟ كان زمان الناس تقول ميجا مليون بايت، ده انا يعني كبير قوي. تعمل على الدكتوراه زمان كانت مليون بايت. على اي حال الميموري ما ينفعش تبني الفكره بتاعت الديب فليب فلوبس، وان كان هي لازم يكون فيها ستورج سيل. الميموري دي فيها ستورج سيل. انت شفتوا الديب فليب فلوب ايه اللي شافوا الحاجه بتاعته؟ كان في ستورج سيل اللي هي 2 نانز لفين على بعض. هي دي الاصل، هي دي اللي هتخزن، والباقي كان حواشي عشان الاتش ومش الاتش. يعني اشتغل ترانسبيرنت ويحلوها بحاجه كده. وبالتالي لو قدرنا نركز في الستورج سيل اللي كانت 2 نانز، والنانز الواحده كان فيها 4 ترانزستورز، 4 8، يبقى احنا بحقنا الناس تجتهد انها تعمل ميموري سيل كفايه عليهم 8 ترانزستور. هو الحل الشائع دلوقتي حل تاني احسن شويه متقدم،
المينيمايزيشن بتاع عدد الترانزستور، لانه اللي يوفر ترانزستور واحد في ميموري مليون بايت هيوفر مليون ترانزستور، ما بالك لو كانت بقى جيجا بايت. فالوفر هنا مهم. على حد الميموريز حاليا السيل اللوكيشن اللي بيخزن 1 بت في 6 ترانزستورز فقط. في 6 ترانزستور. يعني لو كانت الميموري مليون بايت مش 64 مليون بايت، يبقى البايت فيها 8 بتس، يبقى فيها 8 مليون سيلز، 8 مليون سيل 1 بت. كل سيل 6 ترانزستور، تقدر 8 مليون في 6 يطلع لك عدد الترانزستورز اللي في الميموري. للاسف احنا ما عنديش وقت لحكايه الميموري اورجانيزيشن ده، والموضوع ده مختلف، انا ما اعرفش بس ممكن. انما احنا عايزين موديل نشتغل عليه. عايزين بس نبقى مرتاحين واحنا بنتكلم على ان الموبايل بروسيسور عنده اكسترنال ميموري. الميموري دي انتوا بتشتغلوا في الصلاه ولا بالكلمه؟ الصلاه. يعني ما ينفعش انتوا يبقى عندكم اي خزعبلات ان الميموري دي فيها عفاريت بتمشي ولا نمل تايه بيطلع في الصيف وينام في الشتاء، ولا ما ينفعش يعني. الميموري لو اكتفينا بالكلمتين اللي قلناهم دول وما كملناش في الموضوع بتاعهم وده اللي هيحصل. عايزين لها موديل. ايه الموديل سموه؟ مكتوب عليه ميموري كويس، جواه ترانزستور ولا جواه اي حاجه تانيه، ما يهمش. نكلمه ازاي؟ بيشتغل ازاي؟ الميموري بلوك ده بيشتغل ازاي؟ بيقول لك هو عنده داتا، الداتا بس اللي هو الازرق ده 8 بتس، 8 سلوك داخل على الميموري في 8 اسلاك واصلين بالميموري، والميموري فيها بايتس. لو انت عندك ميموري 64000 بايت وانت عايز الميموري لوكيشن اللي عنوانه مثلا 22300، انا عايز اعرف ايه في اللوكيشن ده، ايه الكونتنت بتاعه، دي اسمها ايه بقى؟ ريد من الميموري ولا اسمها اكتب في الميموري؟ اسمها ريد. يبقى الميموري دي لما تروح لها لازم تروح لها ومعاك كنترول سيجنال اسمها ميموري ريد، واحدة ثانية اسمها ميموري هما في ال 86 كان التو سيجنالز دول اكتف لو، ودي حاجة ما بتلاقيش حاجة. يعني ايه بقى؟ يعني انت علشان تقرا لوكيشن في الاكسترنال ميموري عايز تدخله، يعني ميموري فيها بايت في عنوان معين، انا عايز ادخله واحطه في الايبل. نفترض ان ده المساله اللي عندنا عايزين نجيب بايت في الميموري ونحطها فين؟ في الريجستر ايبل. نقول للميموري احنا عايزين نريد، فالميموري طبعا على السؤال الطبيعي عايز نريد من انهي لوكيشن؟ ايه اللي يميز البايت اللي انت عايزها في وسط ال 64000 بايت؟ هم لما يبقوا 64000 بايت يبقى العنوان بتاع كل بايت مكون من كام خط؟ من 16 خط، مش كده؟ الان 2 أس 16 و64000. يعني اذا لو انت حطيت لي على ال 16 سلك اللي هم اسمهم الادرس لاينز من ايبل لغايه 15، لو مايكرو بروسيسور حط عليهم 16 صفر وعمل الريد سيجنال اللي فوق اللي اسمها ميموري ريد دي هي اكتب له منزلها تحت، يبقى هو عايز ايه دلوقتي؟ عايز يريد من اللوكيشن اللي عنوانه صفر. بعضكم بيتلخبط، هو العنوان بايتس والداتا بايتس حاصل كده.
البيت وخرسانه والعنوان رقم. انما لاحظنا احنا هنا بيبقى العنوان رقم والمحتوى رقم. زعلت في حاجه؟ طبعا لو زعلت يبقى يبقى المايكرو بروسيسور لو حط على 16 سلك دول، لو حط عليهم 16 سلك وعمل اكتيفيشن للميموري ريد، هيطلع من جوه الميموري الكونتنت بتاع اول لوكيشن. مش هي الميموريز اللي هي عندها قد سلايد 16 متر و 64 كيلو، مش اول واحد فيهم اول لاين فوق خالص عنوانها 16 صفر، واخر لاين تحت خالص 16 اف اللي هو اف اللي هو 16 وحاجه، وام بتوين الوحيد بس العام وجبت ايه كل العمليين. فلو هو كنترول لوجيك حط العنوان وعمل اكتيفيشن للريد سيجنال، الميموري هتطلع الداتا بتاع اللوكيشن ده. هي دي اسمها الميموري اورجانيزيشن، الديكودنج بتاع الميموريات والسيجنالز وانشز وامتى ومش عارف ايه، ليها حكايه كده. دي اللي انا مش هعرف اعملها لكم لان ما هياش جوه الشغل بتاعنا. انما انتوا هتقبلوها على الموديل انك انت لو حطيت عنوان وعملت اكتيفيشن للريد سيجنال هيطلع لك. تطلع فين؟ على المصدر. طلعت ازاي؟ انا ما قلتش. يا انت تفهمها لوحدك يا تستنى لما حد يقولها لك في البلد. طب لو عايز تكتب قيمه في الريجستر، اسمعني، لو عايز تكتب قيمه في الريجستر ايلو تخزنها في الميموري، تخزنها في الميموري كتابه ولا قرايه دي؟ الكتابه والقرايه دي بالنسبه للمايكرو بروسيسور تبقى كتابه. عايز اكتب في الميموري، عايز تكتب فين؟ في اول لوكيشن بس. خلاص لو انت عارف اول لوكيشن حط لنا 16 صفر واكتيفيت ويتش سيجنال ميموري رايت. بس قبل ده كنت طلعت مين على الباص؟ قبل ده كنت طلعت مين على الباص؟ الايلو اللي انت عايز تكتبه ده. يبقى لو عايز تكتب ايلو تخزن الكونتنت بتاع الايلو في احد الميموري لوكيشنز او يو المكان ده الاول ده اوتبوت انيبل ايلو، فيطلع على الباص الازرق، والباص الازرق الداخلي هو نفس الخارجي. الترانسليت بفر دي هتتفتح والداتا هتطلع من الايلو على اكسترنال باص. والميموري عندها عنوان اللي هو 16 صفر اللي هو اول لوكيشن، وعندها كنترول سيجنال حمراء اللي هي الميموري رايت بتقول اكتب، فيكتب. مين بيكتب؟ اللوجيك بتاع الميموري اللي هو بيجي كود العنوان بتاعه. وعنده حكايه لطيفه كده لو حد يعني ايه كان غير يشوف. طيب سؤال بقى، لو الميموري ريد سيجنال ما هياش اكتف يعني اه، ولو الميموري رايت سيجنال ما هياش اكتف يعني اه، يبقى المايكرو بروسيسور بيعمل ايه؟ مش عايز يكتب في الميموري ولا عايز يقرا من الميموري. جايز يكون مشغول جوه بيدي جايز بيجمع، جايز بيضرب قواعد طول الوقت يعني مشغول معاه. طيب لو هو ما ينفعش لو هو المايكرو بروسيسور قفل الترانسليت بفرز اللي طالعه على مصر الخارجي، ركز بقى، يبقى لو هو ما بيكتبش في الميموري وما بيقراش في الميموري يبقى الاكسترنال باس is not busy is available. يعني فاضي، مش كده ولا مش فاضي؟ هو مش عايز حاجه من الميموري، عايز يكتب فيها ولا عايز يقرا منه. دكتور هو ايه الاكسترنال باس ده؟ امتداد الباص الازرق، مش في خط ازرق اهو بره حدود المايكرو بروسيسور. هو ده هو نفس الموضوع. ده هيبقى فاضي لو
شغال. دي فكره بقى قدام شويه كده لما الدنيا تتحسن هتلاقي ان ممكن ناس تانية تدخل على الباص ده في الوقت ده تستفيد منه. ناس تانية عايزه تحط حاجه هارد ديسك، عنده فايل عايز يحطه في الميموري من غير ما المايكرو بروسيسور ينشغل، فيركنه على جنب، حاجه تفصيله تانية يعني. بس خلونا في التفصيله المهمه، القصه دي عايزين نعرف يعني ايه برنامج، يعني ايه ماشين كود، وبتتنفذ ازاي، يعني ايه مايكرو بروسيسور ينفذ البرنامج، فايه بلاش تتشتتوا خلينا نخلص، خلينا نتكلم. اتفضل. الهمهمات ديت يا اخوانا عيب كده عيب كده عيب كده والله مش عارفين نشتغل. ارجوكم يعني اتفضل. وانا على الريجستر مثلا زي اكس ده 16 بت وانت المايكرو بروسيسور ال 8086 16 بت مايكرو بروسيسور، كان المفروض يبقى من جوه 16 ومن بره كام؟ ومن بره 16. هو له اخ اصغر منه اللي قامت عليه صناعه البيرسونال كمبيوترز دي. الاخ ده كان اقل منه في الامكانيات، كان الاكسترنال باس بتاعه 8، يعني هو الانجن من جوه 16 بت، انما الباص من بره كام؟ 8. يعني المايكرو بروسيسور ده لو جيت توصفه هو ال 8088 مش ال 8086، لو جيت توصفه تقول ده 16 بت من جوه 16 ومن بره 8. فالباص الاسود ما طلعش، الباص الاسود ما طلعش. فزميلكم بيسال طب افرض انك انت عايز تخزن اي اكس في الميموري، هنقول له والله الميموري بتاعتنا دي اورجنايزد على شكل بايتس مش على شكل ووردز، فهي 16. فلو انت عايز تخزن اي اكس في الميموري يبقى هنخزنه في لوكيشن واحد ولا في 2 لوكيشن؟ 2، لان هو 16 بت 2 بايتس، واحنا الميموري اورجنايزيشن بتاعنا از 8 bits، وبالتالي الميموري لوكيشن is only 1 byte. So if you have 2 bytes you can store them in 2 steps. ليه بقى 2 steps؟ أولا لما تيجي تقول لي ايه؟ خد الاي اكس حطه في الميموري في اللوكيشن العنوان 500، يبقى إذا هو هيتخزن مش في 500، هيتخزن في 500 و500 وواحد. ده منطقي يعني، اسهل يعني. طب هنحط مين في ال 500 ومين في ال 501؟ عايزين نتفق، مش معجزه يعني. كان ممكن ال 500 يبقى فيها دي هاي وال 500 فيها دي لو، ممكن العكس هو اللي تم الاتفاق عليه. ايه اللي تم الاتفاق عليه؟ ان اللور بايت الليست سيجنفيكانت بايت بتاعت الحاجات ال 16 بت هي اللي تتخزن في العنوان الاقل. اقول تاني. لما بنيجي نجمع حاجه 16 بت للميموري او نجيب حاجه من الميموري نحطها جوه 16، لما تيجي تخزن 16 بت في الاكسترنال ميموري، النص اللي سيجنفيكانت اللي هو ايه له مثلا في حرف الاي اكس يتحط في العنوان الاقل. اذا كان البوينتر بتاع الميموري البوينت على اللوكيشن 500، يبقى اللوكيشن 500 ده يتكتب فيه ايه له، ثم في خطوه ثانيه نكتب مين؟ نكتب الاي هاي في 501. طب هل الاي هاي ممكن يشوف الباص الازرق بتاع الميموري اللي ما هياش شايفه الباص الازرق، والاي هاي ده من اعضاء الباص الاسود؟ شغل الباص كابل. الاي هاي يوصل ازاي للاكسترنال ميموري اذا كان هو على الباص الاسود؟ طب ما بس عندنا سويتش هناك. اتكلمنا شرحنا في الباص كابلر 2 ترايستيت بافر يربطهم ببعض فيصبح الباص الاسود الداخلي والازرق الداخلي والازرق الخارجي كلهم نفس الدرس. حاجه واحده 8 بتس. يبقى ما فيش مشكله برضه ان الاي هاي يطلع على الباص الاسود، ومنه الى الازرق الداخلي ومنه الى الازرق الخارجي ومنه الى الميموري. إذا فهمتوا الجزء ده هو الجزء الأسهل في الموضوع، اللي هو الحاجات اللي بتوصلها ازاي وشايفين بعض ازاي مش عارف ايه، عايزين نتكلم في الموضوع الأهم. الموضوع الأهم هو إيه فكرة
اللي بدأ الفكرة دي واحد زمان أيام الميكانيكا كان بريليز وحاجات كده، واحد ألماني اسمه فون نويمان. هو قال فكرة إنه الانستراكشنز تتخزن في الميموري والكنترول لوجيك ينفذ البرنامج واحدة. شوف بقى، احنا محتاجين البوينتر ده 16 بت. ده كام؟ 16 بت اسمه الانستراكشن بوينتر. على الفلوت ما تسألنيش ازاي هو فيه حاليا هنفترض ان هو فيه قيمة 0 القيمة دي هنحط فيه انرجي فاليو 0 دي كام نيجي؟ الانستراكشن بوينت 4 16 بت مش كده؟ 4 16 والزيرو ميجا ده هو عنوان اول بايت في البرنامج بتاعك. يعني البرنامج ده بقدره كده معجزه دخل الميموري. هقول لك كل حاجه هتبان بعد شويه، بس مش الايام دي يعني، لسه بعد شويه كده لما نتكلم عن الاوتبوت ديفايسز وكده هيبان هو دخل ازاي. بس انت دلوقتي اقدر فكره البرنامج دخل بطريقه ما في الميموري وبعد عن اللوكيشن بيجي، يعني مش من البدايه خالص اللوكيشن صفر، بادئ من ايه مفيش مشكله. واول بايت بيصف اول بايت في الميموري يا باشا كده هناك هي بيصف بالجدي عنوانها 0 ايه الفرق بين دي ودي؟ ده ايه؟ ده العنوان بتاع البايت كويس. العنوان بتاع البايت هل هو ملزوق جنبها؟ يعني كل بايت في الميموري بتاعك حد جاي ستيكر كده كاتب دي 100 وبعدها 101 و102 زي البيوت، مش البيوت بتعلق عليها الارقام. طب انت لو عندك كتاب تقراه فيه 600 صفحه وحد شغل خمس صفحات مفيش الا خمس صفحات وقلنا لك اقرا ابتداء هتلاقي صفحه 315 وانت راجل نبيل والكتاب ما فيش عليه الا 5 صفحات وانا عايز صفحه 315 تعمل ايه؟ ابتدائي هتلاقي من الاول مش كده؟ خلاص اذا هو ما فيش عنوان ده مش مكتوب في الميموري ولا متخزن زي حته خالص. بالنسبه للميموري هي بايت فورم، اول واحده عنوانها 16 صفر، اخر واحده عن 16 واحد، والارقام دي مش مكتوبه، هم ده الترتيب بتاعهم. مفيش حاجه اسمها العنوان ملزوق جنب اللوكيشن. انما العنوان ده انت لازم تقول لي عنه. طب انتوا مش هتسمعوا عن حاجه اسمها الديكودر عندنا؟ يعني بدل ما تقعد تعد الصفحات عشان توصل للصفحه اللي انت عايزها. مش في ديكودر لما تحط له 3 انبوتس يطلع لك 8 اوتبوتس، 3 على 8 يعني. مش كده؟ لما تحط على 3 بيتس 8 اوتبوتس، لو حطيت 3 اصفار اول خط يبقى هاي والسبعه التانيين بايه؟ بلو. طب ولو حطيت 3 وحايد خطوط الفوق تبقى لو خط، فلو حطيت 5 الخط الرقم 5 يبقى عليه 5 فولت، التانيين عليهم اصفار. يبقى هو ده الديكودر ده هيطلع لك سلك يقول لك اللوكيشن اللي السلك ده بتاعه، هو ده اللوكيشن اللي عنوانه انت حطيته على الميموري في الانبوت. انا اديتكم مثلا لو كان العنوان 3 بت، طبعا لو كان العنوان 16 بت يبقى الديكودر الفظيع ده مطلع كام سلك؟ 16 طبعا 64000 سلك. طبعا هنعملها هتعملوها لما تشوفوا الحته دي بعدين، هتعمل على مالتي لاير كده في الديكودرز، يعني كل واحد يكون حته والبعض يساوي. انما قد ايه يو هاف تو هاف 64000 سلك رايح لكل ميموري لوكيشن، والميموري لوكيشن اللي السلك بتاعه يطلع هاي هو مين بقى؟ هو ده اللي ايه؟ هو ده اللي عليه الكلام، هو ده اوتوماتيك. لا في عنوان مكتوب جنبهم ولا انت هتقعد تعد من الاول لغايه ما توصل للادرس اللي انت عايزه ولا حاجه. الادرس ديكودر هو اللي هيأكتيفيت الريسبكتيف ميموري سيل، هيطلع لك الاوت بتاع الفصل اللي كنت بتقرا منها، او هياخد الفصل ويكتب فيها او يكتب فيها. خلاص احنا دلوقتي هنتكلم في
بتاع فون ده اول مكنه اتعملت، ده اول محاوله كانت في اخر الاربعينات. شوفوا هو كان في الدنيا بيقول ان البرنامج ده هيتحط في الميموري، والمكنه بتاعتنا دي هتجيب الانستراكشنز من الميموري تدخلها. ركز في الاول، المكنه دي هتجيب الانستراكشن من الميموري تدخل الانستراكشن الاولاني تدخله جوه المايكرو بروسيسور، تدخل الانستراكشن جوه. ليه بقى؟ لان انا مش هعرف انفذ الانستراكشن